قدسنا، ذرفت الدموع من أجلك. قدسنا، فماذا فعل الراعي برعيته؟ فماذا فعل الراعي برعيته؟ فسحقا لك أيها الكيان الصهيوني، فسحقا لك أيها الكيان الصهيوني. بين رؤساء الشعوب ترفع رأسك عاليا، يتمت الصغار ورملت النساء وقتلت الشيوخ وانتهكت أعراض بنات المسلمين. نحن لا نتصنع الدموع، بل الدموع موجودة في قلوبنا بطبيعتها. فشجاعة الأطفال تبكينا، وأهات النساء تبكينا، وقهر الرجال على الشرف يبكينا. ليس العيب فينا أيها الشعب العزيز بكينا، إنما الرعاة بين دول الغرب باعونا وخذلونا. فسحقا لعروبتنا، دمروا أخوتنا، دمروا فرحتنا، وجمعونا في بحر الأحزان وألقونا. فماذا أحب منك يا وطنا، فماذا أحب منك يا وطنا؟ فالسحابة السوداء ظلت تداعبنا، وتمطر علينا الأحزان من الصغر حتى الكبر. فقد علمونا بأن الخراف تخاف الذئاب ولا تخاف الراعي، مع أنه هو آكل لحمها. فقد صار اللون الأحمر يشهدنا بأن كل شبر فيك يا قدس قد ارتوى بدم الأبرياء، صغارا وكبارا، نساء ورجالا، شيبا وشبابا، وحتى الزهور الجورية صارت تبكي على القدس الأبية. لك الله فلسطين، لك الله يا قدس، لك الله أيتها الشعوب العربية، ولنا الله نحن الأمة الإسلامية.